مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، الناس اللي عزاز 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 بزاف علينا. بالنسبة لنهار اليوم خيرنا لكم زوج وصفات من اروع الوصفات، وخفاف وظراف وما فيهم بزاف كما العادة. بالنسبة للوصفه المالحه تاع اليوم راح تكون خبيزات محشيين بالبطاطا والدجاج. التحلية تاعنا تاع نهار اليوم راح ندير لكم un flan في ال four. لا لوزة نهار السبت 6 تاع العشية على شروق تيفي.